السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. هذه الطله اللي تحبوها بزاف، والربيع ما شاء الله عليه راهو داخل بخير وراهو داخل بالطاقة الايجابية، وهذه الطاقة دائما تحبوها ونحب نبارطاجيها معكم. هذه تعطينا الطاقة الايجابية. راح نبارطاجي معكم روتيني خفوفي يا البنات، هذا تاع كل يوم. يتسمى قهويتي، فتحتي الدنيا، هويتي الحالة، درتي حوايجي تغسلوا، خفوا فيا البنات. روتين تاع 7 دقائق ماشي حاجة كبيرة، بارطاجيتو معاكم هكا نحفزكم ونشجعكم. وهذا المسمن اللي درتو معاكم البارح ال live درناه على المباشر، درت غير 8 حبات، ما درتش حاجة كبيرة ياك. شفتوه البارح في même pas ساعة يا البنات، عجلنا المسمن وجبدناه وطيبناه. هذاك المسمن يقولوا اكسبريس تاع اكسبريس تاع اكسبريس مع ويويز، تعطيكم نقاط، تعطيكم نصائح اللي تكون فنيانه نقولها نوضي. هذاك المسمن تاع كي قاعدة نفحت لك ديري مسمن على العصر، تنوضي على 3 ديريه يوجد لك على 4. حنا même pas ساعة يا البنات شمخناه وعجناه وجبدناه وطيبناه، لقيتو كي الحسنات الصباح مع قهوة حليب. هذه هي اللي تخليني نكمل شغلي à l'aise ونخدم روتين صباحي خفوا فيا البنات. وهذا هو، ان شاء الله الفيديو هذا يعجبكم. بصح واش نقول لكم البنات، اللي تحب ويويز تخلي لها j'aime، واللي تحب روتينات تاعها العفوية، هذا هو الروتين اللي نقدر نخدمه البنات. انا هذه هي الحاجة اللي نقدر نخدمها، اللي نقدر نبارطاجيها معكم، نعطيكم الطاقة الايجابية، نعطيكم افكار، نعطيكم نصائح، نحيكم هذاك التفني، نحيكم هذاك الكسل. وكي نقولوا قهوة حليب نقولوا قهوة الحليب، نقولوا ما عندها قهوة. انا ما نخليهمش يحتلم الفطور البنات، انا غير نفطر ونغسل الماعن، غير نتعشى ونغسل الماعن. هذاك شغل كيما ذيك القصة تاع رمضان، يقولوا كاني حايره في هذيك، يعني يقولوا النساء par exemple في رمضان شفتوا تخدمي وتطيبي، هذا كامل حب، هذا كامل حب لله سبحانه وتعالى، صايمين بحبه، قايمين بحبه، ومن بعد نطيبوا نخدموا. يقول لك كيفاش يعني انا حايرين في هذوك النساء غير يفطروا ينوضوا يغسلوا ماعن. obligé يا البنات، وين شكون راح يغسلهم لكم ماعن تاع المغرب؟ انا كي نفطروا نحي ندير راسي نغسل الماعن، هذاك الوقت اللي نحبوه في الغسيل تاع المغرب. ما نقدرش نقعد ونستنى ماعني، لو قعدتي خلاص une fois قعدتي راح تبردي على شغل. يتسمى حنا هكا، انا دايرة هكايا، نفطروا نغسل الماعن، نستقهوى نغسل الماعن، ونسقم الكوزينة هكا باش le plan de travail تاعي يكون فارغ باش نخدم à l'aise. هادو اليامات ما عنديش الحلوة، ماشي حاجة كبيرة، من داك هكا تدخلي طلبية تاع 2 كيلو 3 كيلو نخدمها. بارطاجيت معكم الفيديو في القناة تاع قناة مطبخ ويز البارح، خرجت لكم فيديو، قلت لكم هذه الخدمة اللي نخدم فيها، وكانت طلبية كبيرة للبنات. وهذو اليامات عندي طلبيات خفاف، تما كيما هذو اليامات عندي طلبية غير صغيرة، بطاطا 4 كيلو، هذا مكان. هنا حنايا رانا دايرين تحدي، عندي قريب 4 شهور مانيش نجيب الخبز، راني ندير الخبز الطاجين كل يوم، يعني هذاك ال rythme تاع قبل رمضان وتاع رمضان كل يوم عندي زوج تاع خبز الطاجين، خبز نطيبو في الطاجين عادي. هذا خليط بين فرينه ودقيق، عجنته في ال pétrin، درت لكم الفيديو عليه، خرجت لكم في رمضان، ودرت لكم واحد اخر مقبل رمضان. يعني دخلوا القناة تاعي، قناة مخصصة للوصفات مطبخ ويويز الذهبي، تلقاو اشكال وانواع تاع الخبز الطاجين. هذا اللي نقول لكم باللي شوفوا البنات، هذه خميره غير هذه مغرفه صغيرة، هذا هو القيس تاع الخميره. وشوفوا الله يبارك كيفاش يطلع الخبز. شوفوا البنات، الخميره هي اللي تخسر لكم الحاجة تاع المعجنات، كل ما تكثري الخميره كل ما يجيك الخبز هذيك الدقيقة يطلع لك ويطيب، بصح يتفتت ماشي يديك 24 ساعة. بصح كي ما تكثروش الخميره يا البنات يجيكم خبز الطاجين، يعني دوك تشوفوه في الطاجين ما شاء الله. اليوم حبيت نديرو شوية عريض، مع اني والله ما نحبش نخبز طاجين هكايا تاع معمر كيما نقولوا بالقبيليه يمسن عنده اللبابه، ما نحبش. كاين يحبها كما ولادي. اليوم لبيت الرغبة تاع واحدة فيهم قالت لي نحبوها، ماشي من ذاك نحب، انا ما نحبش هكا، ما نحبوش، يعني باش نكون معكم صريحه ما نحبش نطيب خبز طاجين تاعي عريض. بصح اليوم لبيت الرغبة درت لهم هكايا جاي شغل عالي البنات، ما نحبوش. كي نحس كي نطيبو عالي نحس روحي العجين هكا tout simplement، على خاطر نديرو رقيق ونديرو، وريتكم شحال من خطره. واليوم شوفوا الله يبارك كيفاش يطلع في الطاجين البنات. هذيك المغرفه الصغيرة اللي شفتوها قلت لكم باللي ولا تامنوا باللي هذيك هي اللي راهي في زوج كريصات. انا ما نقطعش الخميره ويجيني خبز طاجين ما شاء الله. هذا روتين خفوفي، روتين ضد الكسل، روتين طاقة ايجابيه. هذا هو الشغل تاع الدار، هذو هما الفيديوهات اللي نقدر نحطهم يا البنات. عندي حلوة نبارطاجيها معكم، طلبيات، عندي شغل خفوفي، انا خفوفي تما نهوي كامل الحاله، حاشاكم اعزكم الله، نسيق نهار ندير الماء نهار ما نديرش الماء، كل خطره كيفاه. هنا كيما نهار تاع اليوم كان الحال بزاف شباب، وكنت البارح درت un grand ménage، هذاك الشغل تاع الرغاوي ما عندها. الصباح كي نوض لقيت الدنيا نقيه، juste برك خفوفي هكايا، juste غير حاجة خفيفه، هذا ما كان. وهذا هو راني نطيب هاك الخبز الطاجين تاعي. هذا خبز الطاجين كاين خليط بين دقيق والفرينه، درت لكم شحال من خطره بالفرينه وحده، درت لكم تاع دقيق وحده، درت لكم تاع الخليط بين الفرينة ودقيق. في رمضان كنت ندير فيه هذا، بصح ما نديروش عالي كيما هكايا، كنت نديرو شوية ماشي شويه، كان هابط. وهنا يا البنات toujours راني مازالني مع ذاك الخبز، راني نطيب فيه زوج خبيزات كل يوم، عندي زوج خبيزات قلت لكم كل يوم كل يوم. هنا نديرو شوية زيت زيتون، يجيك واحد البنه يا البنات، زيت زيتونه، زيت زيتون تمسح هكا بال pinceau يدخل direct. هذه البنات بكري، اللي عاش بكري راح يفهمني. جربوها البنات الخبز الطاجين وتشوفوا واحد البنه في ديك الكوزينة ما شاء الله. خبز طاجين كل يوم، روتين خفوفي. ومن بعد البنات انا ما نحب نديرهم شانيمو، ما نحب نديرهم اللي كي تطلع عليك النار لبرا. شوفوا الله يبارك هذا الخبز الطاجين كيفاش راهو داير، شوفوا الله يبارك. انا بونجا يا البنات، بونجا، مع اني ما نحبش خبز الطاجين عالي هكايا، بصح من داك نديرو. الوصفة قلت لكم انا حطيتها. انا ما نحبش ندير لا شانيمو لا الفورنو. كي تكون par exemple كاينه النار خرج لك النار، تقدري تزلفي تحت، par exemple تحمريه في le tout تحت الطاجين تقدري، بصح انا نخليها هكا، خاطر هذا الطاجين ما يطيبش كيما طاجين الطين. طاجين الطيب يطيب النار عاليه، بصح طاجين تاع حديد لا، يطيب النار متوسطه باش يطيب لنا لداخل. هنا راح نقطعوه باش تشوفوه مليح. اللي حب الوصفة تلقاها في القناة تاعي، قناة مطبخ ويويز الذهبي، واللي ما لقاتهاش تقول لك عاودي، انا ما عندي حتى مشكل، راني نديرو كل يوم يا البنات، كل يوم عندي زوج خبيزات. هذا تحدي، هذا على بالكم بلي خبز boulanger كل يوم، على بالكم بلي خبز boulanger عنده l'améliorant عنده، بصح كاين الناس زمان كانوا يديروا خبز طاجين بكري، عندهم الحق كانوا يطيبوا خبز طاجين بكري. الناس زمان كانت تدير كلشي في الدار، كانوا يطيبوا بالحطب، كانوا كلش صنع منزلي، يعني امهاتنا تاع بكري. شوفوا الله يبارك هذا الخبز اللي قطعته جا بزاف بنين. قلت لكم انا ما نحبوش عالي، بصح هكاك بنين يا البنات. اللي حاب يزيد له الشوربه، اللي حاب يزيد له العدس، مازلنا مع العدس، مازلنا مع الشوربه، اللي حاب يزيد له اللحميس. هذا هما الوصفات اللي نطيبوهم كامل الجزائريين. عندك عدس لوبيا، عندك شوربة كيما خلاص رمضان، عندك الجواز شطحة بطاطا مع السلق يا البنات، يجي شحال بنين يا البنين، يجي مع السلق نحشيه هذيك. درت له السلق جا بزاف هايل، درت السلق بالثوم بالبيض، هذا ما كان يا البنات. ما درتلوش بطاطا، ما درتش شطحة، درت السلق طيبته دخل طنجره، ومن بعد درت له الثوم، ودرت له كسرت له حبات بيض يا البنات مع زيت الزيتون مع خبز طاجين. ما عندي ما نحكي لكم، بنين اقتصادي وصحي. وهكا عرفتي واش خدمتي بيدك. ان شاء الله يكون هذا الفيديو عجبكم، بصح ما تنساوش بال j'aime والدعم. الى اللقاء.